بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. يسر الإدارة العامة للتوجيه والإرشاد بالمسجد الحرام أن تقدم لكم وكذلك المبيت بمنى في الليلة الأولى، يعني ليلة 11 وليلة 12 واجب إلا على السقاة والرعاة ونحوهم فلا يجب. اليوم الثاني اليوم 11 واليوم 12 للمتعجل واليوم 13 لغير المتعجل. الرمي يكون بعد الزوال، يعني إذا زالت الشمس وحان أذان الظهر. وأيضا يجب الترتيب في رميها، يبدأ بالجمرة الأولى وهي التي جهة مسجد الخيف، يرميها ب7 حصيات متعاقبات، يرفع يده عند كل حصاة، ويسن أن يتقدم عنها ويجعلها عن يساره ويستقبل القبلة ويرفع يديه ويكثر من الدعاء والتضرع. ثم إذا رمى الجمرة الصغرى يتقدم للجمرة الوسطى ويرميها ب7 ثم جمرة العقبة. الإنسان في منى إذا أراد أن يتعجل فإنه بعد رميه للجمار أيام التشريق في اليوم 12 له أن يتعجل بأن يخرج من منى قبل غروب الشمس. فإذا تعجل الإنسان ورمى بعد الزوال يوم 12 رمى بعد الظهر أو بعد العصر وخرج من منى قبل غروب الشمس يسقط عنه رمي اليوم المبيت ورمي 13. وإذا كان الإنسان يريد أن يتأخر لل13 فيبيت ليلة 13 ويرمي في اليوم 13 بعد الزوال ثم تنتهي أعمال منى. زيارة المسجد النبوي يا إخوان ليس لها علاقة بالحج. لو حج الإنسان ورجع إلى بلاده حجه كامل وليس فيه نقص.